السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نشوفوا واحد لوتي اللي كيدير لا كومباريزون ديال لي بروغرام روبو ا بي بي. لوتي السميه ديالو اكسيس ميرج. دونك ليكرون لا فenêtre داكوي ديالو بحال هكا. دونك هاد لابليكاسيون هادي شنو الدور ديالها؟ الدور ديالها هو تكومباري ليك دو بروغرام. دونك كتحاول تشارجي البروغرام الاول هنا وتشارجي البروغرام الثاني هنا وكتعطيك لا ديفيرونس انتر لي دو بروغرام. دونك اول حاجه غنحاولوا نسوفغارديو. دونك ديجا عندي انستالاسيون دو سودور هنا. دونك غنحاول ندير ان سوفغارد ديال الروبو ديالي باك اب. اذا انا ديجا عندي دو بروغرام ديفيرون. عندي بروغرام درتو في جونفي و ان بروغرام سوفغارديتو في فيفري. دونك غناخد لابليكاسيون ديالي. دونك هنا غنفتح البروغرام ديال لو موا جونفي باغ اكزومبل. دونك غنمشي فين عندي بيرو سي دوكيمون روبو ستوديو solution T2 5 backup. دونك هنا غنفتح لو موا جونفي باغ اكزومبل. ندخل للرابيد طاش 1 ندخل لي بروغرام موديل وغنفتح لو بي ار جي موفمون 1. هذا سي البروغرام ديال لو روبو 1 يعني لو سوفغارد اللي عندي فيه هادو روبو. دونك انا غناخد ديال روبو 1 ناخد لو بروغرام روبو 1 ديال لو موا جونفي. دونك ها هو تفتح ليا هنا. وفي الفونيتر الثانيه غادي نفتح نرجع اناري واحد شويه باش ندخل لو موا د فيفري ونفتح لا ميم شوز. دونك غنفتح طاش ان بروغ مود لو بير جينفيت لو بروغرام موفمون ديال عفوا ديال روبو 1 في لو موا فيفري. دونك فوالا. دونك هنا اون فوا كنفتح لي دو دونك تعطيني لابليكاسيون كتعطيني كاع لي ديفيرونس اللي كاينين ما بين لي دو بروغرام. ميم الفاصله والفيرغول تعطيك حتى هي كتوضحها لك وكتقول لك لو بلاسمون ديالها. الا رديتو البال هنا في الجناب ديال الكيرسور عندي هنا كيرسور وعندي هنا كيرسور. دونك الا طلعت الفوق دونك هنا تيبان كلشي بحال بحال. الا بغيت نعرف باغ اكزومبل لي ديفيرونس اللي كاينين دونك هنا الا رديتو البال هنا عندي ديفيرونس في هاد لا زون هادي هي انديكي بهاد لي بوين. انديكي بهاد لي بوين هادو كما كتلاحظوا في هاد الجهه وفي هاد الجهه هادي. دونك شنو تيبقى خاصني ندير؟ دونك ناخد الكيرسور ونهبطو حتى لعند دوك لي بوين اللي تيبان فيهم بلي راه كاين ديفيرونس. دونك هنا ايفيكتيفمون كيبان ليا بلا ما بين هاد البروغرام هذا وهاد البروغرام كاين دي ديفيرونس. هنا باغ اكزومبل هنا في هاد البوين هذا اللي كيتسمى بي اكس 52 ا 21 عندي ديفيرونس باغ اكزومبل مع هاد لي بوين هادو. وهنا لا ميم شوز عاوتاني. دونك هاد لوتي هذا تيمكنني نكومباري دو بروغرام نعرف بلي واش كاين شي ديفيرونس بين البروغرام الاول والبروغرام الثاني وهكا كتكون عندي فكره على واش كاين دي موديفيكاسيون اللي دير في البروغرام ولا لا. اذا اكسيس ميرج دونك هو هذا. و اون بليس دو سا تيعطيني لا بوسيبيليتي انني الا بغيت مثلا ناخذ البروغرام قلنا هنا جونفي وهنا قلنا فيفري. الا بغيت ناخذ هادشي اللي كاين في جونفي نترونسفيريه دونك il suffit انني الا رديتو البال لاحظتو هنا واحد الفلاش كتعطيك لا بوسيبيليتي تحول داكشي اللي عندك هنايا في هاد لو موا هذا ترونسفيريه لو موا يعني البروغرام الاخر. il suffit انك تابوي هنا اي سي في. دونك مابقاش لا موديفيكاسيون لحقاش شنو درت؟ خديت لو بروغرام اللي كان عندي هنايا و ترونسفيريتو للبروغرام ديال لو موا 2 وبالتالي دونك مابقاش عندي ديفيرونس. الا رديتو هنايا البال دونك عندي دي كرايون تزادو هنايا كوم كوا بلي راه هاد لابارتي هادي راه تموديفيات. ومن بعد تنكليكي هنايا وكندير سوفغاردي عاوتاني لا ميم شوز. الا بغيت نترونسفير داكشي اللي هنايا للروبو الاخر باش نكوريجي باغ اكزومبل روبو جونفي ندير فيه البروغرام ديال فيفري دونك il suffit انني نابوي هنا في هاد لا فليش هادي سي بون وكنترونسفير داكشي اللي عندي هنايا كيترونسفير ليا هنايا كتكوريجا. وهنا عاوتاني لا ميم شوز كنشوف بلي راه كاين ديك كرايون تزادو هنايا كوم كوا راه هاد البروغرام هذا تموديفيا. ابخي عاوتاني خاصني ديما نكليكي في لا زون اللي تموديفيات وندير سوفغاردي.
دونك فوالا هذا هو اراكسيس ميرج. دونك انا تعجبني هذا لوتي هذا باسكو تينفعني بزاف في لا كومباريزون اونتر لي بروغرام. لا فيرسيون اللي عندي انا اون تيرم دو ديزاين قديمه شي شويه مي سا مارش. تقدروا تلقاو sur internet d'autres évolutions avec un peu design amélioré et tout ça. دونك اللي عارف انا واللي كنخدم بهم دونك عندي هاد لابليكاسيون هادي اللي بغيت ليكون هذا وعندي هادي اللي دايره بحال هكا. دونك فوالا. دونك اللي باقي ما تابوناش ما عليه غير يهبط لتحت دير ابوني فعل الجرس باش يوصلوا لي فيديو اللي جاي يجيو من بعد ان شاء الله.